السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم هذا الصالون هذا من المدينة الجديدة، وبغيت نشارككم كاع المراحل. هذا الصالون هذا لأحد الزبائن ديالنا اللي تكلفنا ليه بكل شيء، خامية، العود، الزربية وحتى الطلام. كتشوفوا مشاهدينا الكرام، من بعد ما حطينا العود وتعلقات الخاميه وحطينا حتى الزربيه حتى هي اللي جات في العبار ديالها لاصقه، جا الدور باش نحطوا البونجات. وتشوفوا الطريقة معنا كيفاش مخيطين الفرماجات وكيفاش مخيطين الطلامط، يعني بالسلسلة ما كاين لا تكماش لا حتى شي حاجة، كتجي خدمة مفينيه وعطية منظر زوين. الطلامط كيف كتشوفوا هنا راه درناهم ب les départs، والفرماجات حتى هما مزوقين وستريما في الفرماجات جا simple. الصالون جا على شكل U. كملوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الديكورات تاعهم كيفاش خدمناهم، الخدادي كيفاش تحطوا، والعبارات ديال المخاد وديال الديكورات، يعني كل حاجة ب les détails باش حتى اللي بغى يفرج ان شاء الله كيخرج بواحد الفكرة من هذا الفيديو هذا ويستافد منه. بالنسبة للعبار ديال المخاد في هذا الصالون هذا، فالخدادي هنايا ما كبرناهمش بزاف نظرا ان الطلامط ما طوالش بزاف، يعني عندنا 2 متر و34 على اليسار، 2 متر و34 على اليمين، و2 متر و13 en face ما بين الفرماجات. هنا اضطرينا اننا نديرو الخدادي غير ديال 80، فاش تيعمرو تتبقى فيهم هذيك 78 77 78 جاو مزيانين، واللي en face درنا فيهم 75، وفاش غيعمرو غيعطيونا تقريبا 72 73، تيجيو زوينين في الشوفه. وبالنسبة les petits coussins كيف العادة فهما كيكونوا مدوبلين في الفرماجات بجوج وفي l'entrée ديال الصالون. و les cadeaux خدمناهم بهاد الفيرزاتشي ودرنا فيهم هاد ال rouge brique هذا، نظرا ان هاد الزبون هذا عنده واحد l'espace قدام الصالون خدمنا فيه حتى هو tapissé، وجا الشكل ديالو رائع، جا dégradé ديالو. كيف شفتو هنايا les cales d'eau درنا فيهم فيرزاتشي وزدنا les cales d'eau doubles اللي غنقدروا نخدموهم في هاد الصالون، وفي نفس الوقت نقدروا نحولوهم ونحطوهم في ال tapissé. وهذه هي النتيجة مشاهدينا الكرام، كيف كتشوفوا الصالون تبارك الله طلع رائع بمعنى الكلمة. ماشي غادي نشكر لكم راسي، انما كنخدموا شي حاجة الحمد لله كنخدموها من نيتنا وكنبغيو داكشي يكون متناسق ويجي زوين، وهادشي بفضل الله وفضل الثقة ديالكم ان شاء الله. كيف كتشوفوا هنايا يعني la finition في الخدمة، لا بالنسبة للعود لا بالنسبة للطريقة كيفاش محطوط الفراش كامل، حتى السطور تا هو تبارك الله جا رائع. والصالون هانتوما كتشوفوا صراحة تيحمق، هذا اللي غيشوفو غادي يعجبو. و déjà انا هاد الزبون هذا راه خدمت له هاد الصالون هذا، يعني من بعد ما شاف واحد النموذج déjà كنت خدمته نفس الثوب، غير هو la différence بيناتهم هذاك الاولاني كنت dégradé تو بال vert eau. تبعوا الفيديو حتى الاخر غادي نشاركوه معكم حتى هو، ما فاتش شاركت معكم غير في التيك توك وفي الانستغرام، ما درتش فيديو هكا في اليوتيوب ديالو، وانا نشاركو معكم حتى هو في الاخر ديال الفيديو. عموما الخدمة راه باينة، شي حاجة متقونه الحمد لله، تنخدموا شي حاجة تخدموها من نيتنا. وغادي نشارك معكم حتى ال tapissé اللي خدمنا en face، درنا في هاد ال rouge brique. غادي نكملوا الفيديو حتى الاخر وغادي نشوفوا حتى هو. اللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معي، رقم التليفون هو هذا. اللي بغى يجي عندنا حنا كاينين في القريعه. قريعة درب السلطان دار البيضاء. مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنساوش تعطيني الراي ديالكم وتقولوا لي كيف جاكم هاد الصالون، وما تنساوش ديروا j'aime الى عجبكم الفيديو، وتشاركوا مع الاصدقاء والعائلة اللي بغى يفرج شي حاجة. الف مرحبا. وبالنسبة لل canapé كيف كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هذا جا en face مع الصالون، جا على شكل L، يعني ما يمكنش نديروه يكون مشارجي، من الاحسن انه يكون لون واحد يكون simple. كيف كتشوفوا جا simple وجا عطي منظر زوين، ولحنا فيه les petits coussins غير قلال. وكيف قلت لكم في الفيديو بان ممكن حتى هادوك les cale-dos اللي فيهم الريش ممكن نستعملوهم حتى هنايا حتى مع ال canapé. يعني simple جا en face مع البارداج اللي غتكون فيه la télé هنا، غيجي simple وغيجي زوين، يجي حلو في الجلسة ديالو. وهذا صالون اخر مشاهدينا الكرام هو اللي قلت لكم بانه شافوا السيد وعجبو بغى يدير بحالو. la différence ما بين هذا الصالون والصالون الاولاني شوية في العبار. هادو الخدادي هنا درنا فيهم 85، كبار شوية على الصالون الاولاني، نظرا ان هذا الصالون هذا طويل وما فيهش العرض، يعني تستري ما بين الفرماجات درنا فيه فقط جوج ديال الخدادي. كيف كتشوفوا هذا دركنا ديناه بال verre haut، والعود ديالو تا هو كيفاش مخدوم، يعني داكشي متيول وداكشي زوين على الحق. ما غاديش نشكر لكم الخدمة، انما راه كلشي واضح في الصورة. اللي نطلب منكم هو الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بواحد j'aime، والف مرحبا. اللي بغى شي حاجة مرحبا بكم. كيف قلت لكم التليفون هو هذا، تواصل معايا في التليفون واتساب. اللي بغى شي حاجة وبغى يجي عندنا المحل، حنا كاينين في سوق القريعه في الدار البيضاء. مرحبا بالجميع، وشكرا. الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.